حبه واحدة يخلصوها الاساتذه، معوقه من حنا نخلصوها باش تنقي لنا المدرسه. كارثه. المراحل حتى parent d'élève خلص 2 ملايين و500 باش dépurgea ونقى المراحل وعمرنا ال citerne. رانا كي نحضروا يقولوا لنا ما عندنا ما نديرو لكم، كاش budget. Alors حنا اساتذة بارح خرجنا 11 تاع الليل، استاذ يسيق، سيقنا ونقينا وعقمنا الاقسام، نقيناهم في 3 ايام. نقوا حنا الاساتذة باش ندخلوا التلاميذ ولادنا في النقاء. هذه مشكلة كبيرة رانا نعانيو منها الاستاذ. زيدوا شحال. كل عام. زيدوا شحال المشاكل. هذه هي مشاكل الطاولات من وقت الاستعمار، طاولات من وقت الاستعمار. شوفوا. لا l'entretien. شوفوا. شوف شوف. نعطيهم تاع وقت الساعة. الاساتذه. نعطيهم. الاساتذة راهم مغلفينهم مساكين. نعطيهم، شوفوهم. نعم. الاستعمار. من وقت الاستعمار راهم مغلفين الاساتذه، مزوقينهم. نعطيهم. les papiers مزوقينهم، les dossiers مزوقينهم، هذه وهذه، شوف عينك. استاذه مسكينه، شوف شوف شاشات، شوف طاوله، هذه عاد راهي احسن طاوله، احسن طاوله. طلع الفوق كارثه. هادو من وقت الاستعمار. لا لا. لا لا، مش تاع الجزائر. لا لا، مش وقت الاستعمار. من وقت الاستعمار. لا، لا، مش انا هنا في 30 عام. لا لا، ماشي هذا. على الاقل. لا لا، ماشي هذا. كارثه. قولي قدم، قولي حالته مش مليحة، ماشي تاع وقت الاستعمار. راهي في حاله كارثيه. استاذه، استاذه. نعم. لازم تفرقي بين واش تقولي. هنا les parents d'élèves شوفي. قراو فيهم. قولي راهي قديمه، d'accord، حابين نبدلوها، حابين équipement جديد. L'entretien ما عندناش. صحيتي، تقول الاستعمار. البيبان لا. البيبان بلا وقت قفالي. الاستعمار، لا لا. البيبان بلا قفالي.